هي المساواة في ولوج الخدمات الصحية، وشفنا كذلك أن بعض الاختيارات السابقة بحال المنظومة ديال "راميد" كانت فيها مشاكل وما أداتش الدور اللي كان منتظر منها. وقلتها أكثر من مرة وغادي نعاود نأكد، ورش الحماية الاجتماعية هو ورش ملكي ثوري لصالح جميع المغاربة، ومن أهم المحطات في هاذ الورش هو تعميم التغطية الصحية. واليوم احنا في النهاية ديال ولاية الحكومة، كنقول لكم بدون مزايدات، وأنا أتحمل كل المسؤولية في هاذ الكلام، لأننا درنا خطوة كبيرة في تعميم التغطية الصحية، ما نكذبوش على المغاربة لأن الأرقام واضحة ودابا أحسن من قبل. AMO Tadamon، AMO Tadamon كيشمل اليوم 4 المليون ديال الأسر وما يقارب 11 مليون مغربي اللي ولاو كيتوفروا على نفس الحقوق في العلاج، بالإضافة إلى 22 مليار ديال الدرهم كتعويضات على المصاريف الطبية والخدمات الصحية إلى حدود دجنبر 2025، يعني في هاذ la mandat.